السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شخباركم؟ طبعا صار عندنا شوية تغيير. الخانات اللي كانت هنا شلتها، خليت بس البرج. خانات بعتهن اصلا، بس ببالي فد شغلة ما اقدر اقول لكم هسه، راح اخليها تكون فد مفاجأة وراح تشوفون، يعني اجيبها واخلص منها. يلا اقول لكم تحياتي لكم. هاي الطيور ترى طلعتها بالفصل، طيرتها وحابسها هسه. عندنا هذا الفرخ الشاملي شوية اموره تعبانة، ابوه ما يزق له وامه راحت، خلينا نشوف اذا ما زق له اليوم ابوه بعد احنا نزق له. احنا بعد بدينا بالابرة ونزق له، هو زين هسه كبير شوية يلقط. وتحياتي للجميع.